بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا جميع المتابعين، حياكم الله جميعا. أحلى شباب. عم بيسألونا وينك وعم بيسألوا تأخرنا. والله الله بيعلم، مو شفتوا الدفعة القديمة الطيور أكتر يعني ما شغالات وهيك، صار معنا شوية ظروف فحولنا قلبنا البذرة كلياتها. هلا جبنا طيور هدول جدد ولسه ما اخذوا مكاناتهم طبعا. هذا هذا هدول جوز، بس هذا لسه اخذ طيرة عجمية بيضة، هاي لسه ما ماخذين بعضهم. شلنا دفعة مليحة، شلنا الدفعة القديمات اكثرهم اغلبهم، واللي ما شلناه جبنا له بديل بس لسه ما انشال طبعا. في عنا كم زوج من القديمات ونطلع خالصين. احلى شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا جددنا، جبنا العجميات وجبنا شوكولاتيات، طبعا مسودات شاميات هدول، وقبله البلوغ، وعم نجدد. هلا هذا عنا جديد، راح ياخذ طيرة جديد. المشمشيات، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. هذا مبقع ريشة واحدة، بده ريشة. بسم الله ما شاء الله. عيال طيور. طبعا شلنا دفعة من القديمات، في مسودات سودا وفي يعني كم طير ما بيشتغلوا. هاي كانت بيض بيضة وحدة وما تعقد. شوف هدول كده. والباقي بتعرفوا هدول الطيور. احلى شباب، حياكم الله جميعا. وعندنا تفقيس جديد، هدول واحد ابلق وواحد مشمشي. هون ابلق ابن هدول، ان شاء الله يكمل معانا ويعيش. احلى شباب. طبعا طالعنا مسودات من عندي من هون، طالعت يعني دفعة مليحة تقريبا 15 طير، وبقي هدول عنا. احلى شباب. طبعا لسه في عندي زوج قراقطة. وين هذا الفحل؟ وفي له طيرة. هدول كمان بدنا نطالعهم. اذا حدا هيك بده قراقطة يحكي معي يخبرني. اللي عندهم الشباب الرقم واتساب موجود على اليوتيوب. احلى الشباب جميعا. طبعا لسه في طيور لسه ما اشتغلت كلهم جديدة، وانا يعني مالي مستعجل عليهم، بس بدي يعني يرتاحوا ويزبطوا امورهم. مثل هي البايملية هي الزرقاء لسه ما اشتغلت. هاي راح حطيت لها فحل جديد. هيك هذا راح اخليه يشتغل عليها ان شاء الله. هذا مبقي على ريشة واحدة. وهذيك الشاميات هدول ما اشتغلوا لسه. ان شاء الله الله يبعث الخير والبركة. نشوف ترتيب. في شباب كاتبين لي، يعني ما عم برد، صار لي زمان على التعليقات. في شباب كاتبين مشان المعرض والاسعار. هدول بالمعرض، الفيديوهات اللي مصورها بالمعرض يعني هيك على السريع، يعني ما لحقت ربع ساعة وما هو مكتوب الاسعار، ما في اسعار مكتوبة يعني موجودة. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد. ما شاء الله لا قوة الا بالله. أحلى شباب، تحياتي لكم جميعا، أهلا ومرحبا جميع المتابعين. هدول رواحني جدد، هي انثى وفي لها فحل، بس لسه ما اشتغلوا. المهم يعني حصلنا عليهم قبل ما نشوف شلون الترتيب. أحلى شباب، حياكم الله جميعا، أهلا ومرحبا جميع المتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.